السلام عليكم، مساء الخير عليكم، ان شاء الله راكم كامل بخير. Bon، شوفوا ال sabot تاع 150، الله يبارك وكاين. راني نصور لكم les couleurs، راهم disponibles غير في سطيف parce que les magasins تاعنا الاخرين صغار ما يهزوش الصباط. Sinon مرحبا بكم، اللي بغات دير capture d'écran جيبوه. ثاني هنا، ثاني هنا، بعديني بعد. شوفوا les couleurs، هذا l'orthopédique، الله يبارك ما شاء الله. شوفوا الوان تحفة، les motifs ثاني راهم كاينين. شوفوا ال blanc، ال beige، noir. كاين موديل هذا مريح جدا، جاي هذا تاعو كتان خفيف. شوفوا، وفيه ثاني الالوان، شوفوا الوانهم واش مليح. وكاين موديل هذا خفيف خفيف خفيف. حنا دينا الالوان الكل. شوفوا les couleurs، شوف شوف الوان تحفة. Bon، هادو تاع 150، كمل لكم تاع 150، من بعد نوريكم الاخرين جدد. شوف هادو 150. ما شاء الله الالوان. كاين موديل هذا الله يبارك، شوفوا واش مليح. نشوف نلبس لكم وحده فيها، نلبسو تحفة. شوفوا واش مليح الله يبارك، لبستو تحفة. فيه les couleurs روعه. شوفوا ال bleu، الله يبارك ما شاء الله.